انا اريد ولدي، ما اريد كل شيء، والله اريد ولدي، والله لا الها بتراب، لا الها بتراب، اريد ولدي. اجتمعنا اليوم باليوم العالمي للمغيبين للكشف عن مصير اهالينا اللي انخطفوا قسرا تحت انظار الحكومة. لحد الان ماكو دور حقيقي لهم الكشف عن مصيرهم.